الحنة تاع الخطوبة أو الزواج أخفوها. نصيحتي إلى الإخوة المقبلين على الزواج، ننصحكم على حنة الخطوبة أو حنة الزواج. ماذا بكم خاوتي، الحنة تاع الخطوبة أو الزواج أخفوها وما تخلوهاش قدام الناس، خصوصا عندما تغسلوا هذيك الحنة، الماء هذاك تاع الحنة روحوا في بلاصة ويكونوا معاكم ناس ثقة اللي تغسلوا قدامهم هذيك الحنة، حتى الكتان تاع الحنة ما تخلوش عند من ايا كان. والله راهم يخدموا به اسحار جد خطيرة للزوجين، خصوصا الربط بين الزوجين يخدموها بالحنه نتاع الزواج. حذاري ثم حذاري ثم حذاري، اي واحد عنده الحنة نتاعو يشوف ناس confiance ولا خاوته يوقفوا له عليها، ولا ما يديرهاش من اصله احسن، لانها خطيرة جدا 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 في الاسحار. ولو كان يشوفها الساحر كانه شاف ليلة القدر. بالنسبة ليه ذيك الحنة عندها امور كارثية يخدم بها ويدير بها طواقيس كارثية وطلاسم يندى لها الجبين. ماذا بيا خوتي المقبلين على الزواج، حذاري من الحنة. اللهم اني بلغت، اللهم فاشهد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.